رجعنا وياكم مثل ما وعدتكم، قلت لكم ورا هاي الحلقة الفاتت حلقة زبالة. شنو هاي الحلقة هاي؟ يروح اليد شمرته ولا. المهم شباب تابعوني، قلت لكم 4 لعبات لازم تحملوهن، لازم تحملوهن شباب، لازم يعني لازم تجربون العاب مستحيل تلقاهن، يعني ولو هن متوسطه مو قديمات، اكو قديمات واكو جدد واكو مختفيات، فلازم تجربون شباب، لازم تجربون العاب بالتليفون، يعني كلش حلوة للتليفونات الضعيفة والقويه شباب. واللعبة الاخيرة شوفوها، لعبه هنديه اجا. المهم اول لعبه راح تجي. شباب وياكم اول لعبة وهي Call of Infinity، هذا يسموه جدار الجنون شباب. هاي اللعبة تشوفوها دقتها طبعا كلش قوية، وتقدرون تحملوها بالتليفون مجانا طبعا، لا محاكي ولا هاي، باي تليفون ضعيف قوي طبعا. والله العظيم هاي الاختيارات الاربعة هسه اذني طبعا افضل اختيارات يعني، ومن هاي اللعبة شوف الدقة مالتها والحركة ويعني سلسة. وهاي تعتبر اللعبة طبعا من الألعاب شلون تقول يعني اهرامات قديمة، اهرامات مصر هيك يعني من هذا الطراز يعني. فإذا عجبتكم هاي اللعبة قولوا لي، اكتبوا لي بالتعليق شباب. طبعا والله العظيم اللعبة حلوة يعني، إذا تبدأ بيها صحيح من البداية وتختمها يعني راح تجيك مراحل فتشغلة يعني نار نار. فابقوا ويانا اللعبة الثانية. وياكم شباب اسمها Memory Mobile، هاي بس شوفوا قدامكم اسمها شباب. هاي اللعبة تعتبر يعني أنا عندي من اختياري والله العظيم المركز، يعني راح أعطيه المركز الأول والله العظيم. لعبة أولا تحسها يعني شلون تقول مصنفة PUBG Mobile، وهي من يعني من سلسلة PUBG Mobile. بيها طبعا هاي التصوير ما كملت التصوير يعني تسلق ومراحل، والحلو بيها شباب، الحلو بيها يعني عوف السحر وعوف هاي من تتمشى بيها. المهم، الحلو بيها هي شلون تقول الغاز، اكو مراحل بيها الغاز، يعني احجار، ما اعرف شلون. المهم، لعبه memory موبايل، ولا هي لعبه قديمة يعني نوعا ما. شباب، يعني انتم لازم تحملوها وتجربوها، يعني ذن الالعاب لازم تجربوهن يعني بتليفونكم مجانا بدون اي شيء، لا محاكي ولا بطيخ ولا كل شيء ولا هاي. ونروح طبعا هي اهم شغله، هي اللعبة الرابعة راح اعطيكم اياها. अच्छा अच्छा، راح اصير هندي. المهم شباب، خلينا ننتقل من هاي اللعبة العملاقة سميتها الى اللعبة الثالثه. ابقوا وياي يا شباب. 金羽绳应该可以让我到对面去。是一个洞口，这会通。 وياكم رجعنا اللعبة الثالثة، وهي طبعا شباب اللي محملها واللي يعرف هاي تفاصيل هاي اللعبة، حتى اليوتيوبرية يعني يعرفوها. I'm still bleeding. اليوتيوبرية والخاتم الألعاب I need to find يعرفوها هاي something to اللعبة. heal myself. Forgotten Memories او موبايل، المهم نسيت اسمها والله. المهم شباب، هاي اللعبة طبعا سموها هدية Resident Evil، هدية سلسلة Resident Evil. يعني شلون اقول لك، هاي اللعبة مو تجريبية، يعني بعد ما تعلقوا اليوتيوبرية او الناس او العالم ب Resident Evil. طبعا Resident Evil معروفة كلها، تجي يوم حلقة مشرحة بالسلسلة مالتها. فهاي اللعبة يعني تعلقوا بها العالم هاي، فتليفون الاندرويد او سامسونج او انفينكس او يعني هو تليفون، فقالوا الشركة قالوا لازم نعطي هديه Resident Evil، يعني مقدمين له هديه. فاكو معلومات عليها عاد اكتبوها بالجوجل يعني. المهم شباب، دقتها، سلاستها، اسلوبها مال رعب، يعني تجي تجيب joystick او بالتليفون وحدك، تجيب يمك شاي، الحر شاي نشرب، اي والله شاي، وتلعبها. الشباب لازم تحملوها، يعني لازم تختموها. ف Resident Evil سميتها Resident Evil تليفون هاي، يعني عوف ال remake، ترى اكو اجزاء مال Resident Evil ترى ظاهره بالتليفون. عوف الكلام شباب، والله العظيم قلت لكم كل جديد. انا لان سحبنا النت الضوئي من ان شاء الله راح استمر على فيديوهاتي وكل جديد. راح طبعا راح اسوي تليفونات، قلت لكم اسويهن، يعني قلت لكم اسويهن بلايات، الله شاهد. تليفون يعني تليفون شايله تخابر بيه ضعيف قوي، على غفلة طلع Resident Evil remake، على غفلة God of War الاول الثاني الثالث، كل شيء معقولة شباب، كل شيء معقوله. واكو اسرار بالتليفون ان شاء الله هم عن قريب راح اقول لكم. طبعا بس اني اوجهها قبل ما نروح على هاي اللعبة الرابعة وهي अच्छा अच्छा. شباب، اريد اقول هاي يعني اللي بقلبي والله، واغلبيه الشباب يمكن اللي يسمعني هي نفسها. يعني انتم اليوتيوبريه يعني عندكم فد سر او الاحسن من عندي، يعني انا بديت يعني اول شيء بدي اعطي اسرار، يعني انتم عندكم اسرار وهاي يعني خطيه مشوا العالم. يعني عندك فد شيء اللي يقوي التليفون، عنده ضعيف ما عنده لا play ولا فلوس ولا كل شيء، اعطيه السر من هذا وخليه يفرح. المهم شباب، يلا. Possible for us to speak in this place. I can't speak to you, and you can't speak to me. अच्छा अच्छा كما ها بنا ها، يلا شباب. Please. I don't want to go back there. Raji. Awake, my child. Kolu! شباب، رجعنا بالبلابل اللعبة الهندية. اتشا نبذرة هي خيارة هي طماطة هي. شباب، هاي اللعبة طبعا مظلومة، واكو حكي قالوا يعني ممنوع على العرض او فد شغلة ما اعرف عليها. فشباب، اسمها موجود قدامكم، اللي حاب يجربها، ولازم تجربها. اللعبة تقنية مالتها، اسلوبها، قصتها، God of War، تسلق، مثل Prince of Persia، كلكم تعرفون الالعاب ذني. فهي مختلطه، يعني قصة عالمية حلوه، اسلحه، كل شيء. مهم، العفو شباب، ركزوا وياها. شنو هالدقه؟ شنو يعني location مالتها؟ كل شيء كل شيء شباب. والله شاد شوفوا، يعني ما معقوله، وين كانت مظلومه؟ واكو العاب يعني دورت عليهن. شوفوا شباب، اكو فد شغله هاي مال VPN، كلكم تعرفوها، تحول على غير دوله، يمكن يعني سامعيها هاي قبل، تحول على غير دولة وتبحث الالعاب اللي واحد قايل لك عليهن، يعني 100% متحوله من الحاسبة او PlayStation 5، 4 للتليفون، عرفتوا؟ مثل هاي قبل، هاي اللي حكينا عليها، ال 40، صحيح؟ 40 Memory، صح؟ هاي الالعاب ذني منقوله، اكو يعني من ال PlayStation او هاي منقوله لل Android. ف Android ال Android يعني التليفون عملاق، ترى الشركة عملاقه، اكو العاب يعني دقه عبالك تلعب PlayStation. المهم شباب، انا دا احكي ودا تشوفون، صح؟ الدقة مالتها ولا هاي اتشا لعبه يعني. المهم شباب، اللي يريد يحملها، كتبت اسمها هاني، بس تروح على جوجل، تكتب اسمها وتضيف يمها Epic. هاي سر من اسراري، Epic اقوى لعبه تقدر تنزلها يا شباب. يلا، متنا من الحر، النشرة ورانا والجاي افضل. الحلقة القادمة يا شباب راح تصير بمحاكي كلكم تحبوه، حتى اللي عنده PlayStation 2 خليه يسمعني، PlayStation 3، PlayStation 4، خليه يتابعني الحلقة الجاية ويشوف. والله شاهد وياكم سنبل، سميت نفسي سنبل سنابل. حابكم شباب، بس شوية مشاركة شباب. مع السلامه، السلام عليكم. اتشا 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 اتشا. Why are you doing this? Golu! Golu! Will bring an end to him. Jai Ma! This door is weaker than the others, and the Trishul is a most versatile weapon. You see, my daughter, they are not as strong as you. But beware. Not all foes will be foolish enough to let you so close. Watch this. She's a circus performer, our Raji. See what she can do.